تحسس الأنف من أهم المشكلات الصحية المنتشرة. إذا كنت تعاني من العطاس والسعال والحكة ورشح الأنف وانسداده والانتفاخ تحت العينين وصداع الرأس والتهاب الحلق وعيون دامعة وحمراء ومتورمة، فأنت هنا في المكان الصحيح، وسندلك على طرق طبيعية تخلصك من تحسس الأنف نهائياً. والذي يجب عليك أن تعرفه أن حساسية الأنف قد تؤدي إلى التهاب الجيوب الأنفية في حال عدم التدخل. فحساسية الأنف تحدث نتيجة رد فعل الجهاز المناعي تجاه بعض مسببات الحساسية مثل حبوب اللقاح أو الغبار أو وبر الحيوانات الأليفة، وفي حال إهمالها يحدث التهاب الجيوب الأنفية عندما تصاب الممرات الأنفية بالعدوى وتصبح ملتهبة ويلتهب التجويف الأنفي ويتراكم المخاط ويؤدي إلى الانسداد، مما يزيد المشكلة تعقيداً، ويتطور الأمر إلى وجود مخاط سميك وملون وألم وتورم حول جبهتك وعينيك وخديك وصداع أو ألم في أسنانك، ومخاط ينتقل من مؤخرة أنفك إلى حلقك ورائحة فم كريهة وسعال والتهاب للحلق وإعياء وحمى خفيفة. وسنتحدث في هذا الفيديو عن العناصر الغذائية المطلوبة والمهمة من أجل عدم الوقوع في هذه الأعراض وعدم تطور الأمر لحدوث التهاب في التجاويف الهوائية الموجودة حول الأنف وفوقه وخلفه وفي الجمجمة. عزيزي المشاهد، لا يرتبط الأمر بالبحث عن وصفة هنا أو هناك أو تناول أقراص الدواء. ينبغي عليك أن تفهم ما الذي يحدث في جسمك، وهذا ركن أساسي من أركان التشافي. تحتوي هذه المنطقة على أنسجة مناعية، وتحتوي على بطانة مخاطية وغشاء، وبها طيات تزيد منطقة السطح، ووظيفتها حمايتك من الميكروبات والأجسام الضارة أو التي قد تدخل إلى الجهاز التنفسي والرئتين ناقلة معها العدوى. إذا دخل ميكروب غازي فسيحدث تفاعل مناعي ويرتفع مستوى الهستامين والمخاط، ويحاول الجسم احتواء هذا الميكروب أو البكتيريا أو الفيروس أو العفن أو أي جسم خارجي. والجيوب الأنفية عوامل لضبط الرطوبة ولمنع التلوث، فوظيفتها إذن هي حمايتك، ويجب أن تحميها أنت أيضا. يصاب بعض الناس بعدوى مزمنة في الجيوب الأنفية طوال العام، وهذا شيء مؤسف، وهذا بسبب وجود عفن أو فطريات تنمو داخل الجيوب الأنفية وهي ليست موسمية، فهؤلاء عرضة للإصابة بالحساسية وتحسس الأنف والرشح والزكام بشكل كبير، ويحدث لديهم تفاعل مناعي منخفض على مدار الساعة مع صعوبة في التنفس. إنهم يعانون حقا، وقد يحتاجون إلى تناول المضادات الحيوية أو أدوية محددة يمكنها أن تضعف الجهاز المناعي. ولذلك نخبركم اليوم ببعض العناصر الغذائية الرئيسية التي تعزز الأغشية المخاطية نفسها، وبالتالي الوقاية من التهاب الجيوب الأنفية والمساهمة في تقليل أعراض الحساسية المزعجة. ووفق الدكتور إيريك بيرغ، فأول تلك العناصر الغذائية هو فيتامين ألف. هذا الفيتامين هو عنصر غذائي أساسي يعزز الجلد الداخلي، وهذا يشمل الأغشية المخاطية والنسيج في القصبة الهوائية والرئتين. وفيتامين ألف يعزز الجلد الداخلي وبطانة الغشاء المخاطي وخلايا الجسم. وهنا عند العطسة الأولى التي تخبرك أن مشكلة ما قادمة في أنفك يمكنك الحصول على فيتامين ألف. وأول ما يمكن أن تتناوله عزيزي المشاهد هو زيت كبد الحوت، فهو مصدر غني بهذا الفيتامين العملاق. وفي هذه المرحلة يمكنك الحصول على فيتامين ألف من خلال نظام غذائي متوازن يعتمد على تناول الكبد، فهو غني بفيتامين ألف. يمكن أيضا الحصول على طليعة فيتامين ألف التي يتحول بعضها إلى الشكل النشط من فيتامين ألف من الخضروات، وخير ما يمكن أن تتناوله في هذه المرحلة الكيل أو الكرنب المجعد.
إضافة إلى تناول الخضروات الورقية. ولا ينصح هنا بتناول السبانخ، فهو من المواد الغنية بالهستامين التي قد ترفع من درجة الحساسية. ثانياً، الزنك، وهو معدن أساسي يرتبط بعدة وظائف مناعية في جسمك، ويمكنه إخماد الفيروسات وإدخالها في حالة خمول وتحليل الفطريات والبكتيريا، وهو يزيد المقاومة ضد أنواع محددة من العدوى، فهو معدن أساسي لا بد ألا نهمله، وعند حدوث نقص فيه يصبح الشخص عرضة للإصابة بالعدوى ومشاكل الأغشية المخاطية. وخير مصادر الزنك المحار والمأكولات البحرية التي يجب تضمينها إلى النظام الغذائي، كما أن تناول حفنة من بذور القرع وكوب من عصير القرع العسلي يزودك بنسبة حتى ولو كانت قليلة من الزنك. وفي حال تطور المشكلة بشكل لافت ينصح بتناول مكملات الزنك التغذوية باستشارة طبيب تغذية علاجية. ثالثاً، فيتامين سي، والذي يمكن الحصول عليه بسهولة من خلال تناول أهم مصادره الطبيعية، ونتحدث هنا عن فاكهة الكيوي والجوافة. خلال فترة الإصابة احرص على تناول 3 حبات من الكيوي وحبتين من الجوافة قبل تناول وجبة الغداء بساعتين، ويمكنك أن تضيف كوبا من عصير الكيوي والجوافة إلى جسمك بعد تناول وجبة الغداء بساعتين من أجل الحصول على مصادر فيتامين سي الطبيعية التي تلعب دورا في تحسين الوظائف المناعية على عدة مستويات مختلفة. بل في الحقيقة تحتاج خلايا الدم البيضاء إلى فيتامين سي للهجوم على الأجسام المختلفة. رابعاً، في بداية هذا الموسم الذي يكثر فيه الإصابة بتحسس الأنف أجري فحص فيتامين د في المختبر فوراً، ففيتامين د هو على الأرجح أهم عنصر غذائي للجهاز المناعي وينبغي تفقده في جسمك. يمكن الحصول عليه من عيش الإغراب، المشروم، ومنتجات الألبان، والحرص على التعرض لضوء الشمس لمدة 20 دقيقة بشكل يومي. ومن المهم أن نتناول مصادر الكوليسترول، فوجود الكوليسترول في جسم الإنسان ضرورة لتفعيل أشعة الشمس من أجل تأدية دورها في تعزيز عمل هذا الفيتامين في جسم الإنسان، ويمكن تناوله على شكل مكمل غذائي من خلال استشارة طبيب تغذية علاجية. هذه المعلومات التي ذكرناها هي الأساس الذي ننطلق من خلاله لعلاج المشكلة. وإذا كنت تبحث عن وصفة فعالة لتدعيم هذه المسارات فلا يوجد أفضل من جذور القراص الكبير، هذه النبتة العملاقة التي ينصح بها لعلاج أي مشكلة في الحساسية والجنوب الأنفية أو أي التهاب عموما، فهي أكثر عنصر طبيعي فعال لعلاج الالتهابات وفق أحدث الدراسات العلمية. ولكن تأكدوا من الحصول على مستخلص الجذور لا الأوراق، فهذه نقطة مهمة. ومن أهم الوصفات الطبيعية لعلاج الحساسية والجيوب الأنفية هي تعريض منطقة الأنف لبخار البابونج، فهذا سيقتل الميكروبات وأسرع من علاجات أخرى كثيرة كيميائية وتقتل التعفنات والفطريات. كما ينصح باستخدام مادة أليبروبليس، وهي مادة طبيعية من النحل، وتتوفر هذه المادة بشكل سائل في بخاخات يمكن استعمالها في فتحات الأنف. كذلك ينصح بمضغ شمع النحل. وختاما، ابتعدوا عن العناصر المسببة للحساسية، وهذا يعني الانتباه إلى لبس الكمامة خلال هذه الفترة، وإقفال النوافذ بإحكام في المنزل، والابتعاد عن الحدائق والبساتين في موسم تكاثر طلع النبات في الهواء، والابتعاد عن الحيوانات التي تثير الحساسية مثل القطط والخيل والطيور، والتقليل من نسبة وجود عثة الغبار، وهي مخلوقات حية دقيقة تتغذى على خلايا الجلد الميتة التي يتخلص منها الجسم أثناء النوم، وعندما تجف فضلات هذه العثة تتطاير في الهواء فيستنشقها المصاب فتظهر أعراض الحساسية عليه. نتمنى أن نالت هذه المعلومات إعجابكم. شكرا لكم على حسن المتابعة وكرم الإصغاء، وهذه تحياتي محدثكم أحمد وفريق عمل معرفة وأكثر.